جيت في مسلسل، يعني في مسلسلات تانية، بس يعني اللي كان حسب ملاحظتي يعني ان كان في 3/4 المسلسلات كانت مستواها كان يعني سيء جدا، وفي تمثيليات تانية قصادها ممتازة جدا وحلوة جدا يعني، يعني كانت حديث السوشيال ميديا ليل نهار يعني، سواء المسلسلات اللي من النوع ده او المسلسلات اللي من النوع ده. طيب ففي انا بقى هتكلم في حاجة، مش هقول رأيي خالص، ده مش نقد، انا مش ناقد يعني، هو هنتكلم في حاجة بتمس ان ازاي المسلسل يطلع حلو او وحش. هي عبارة عن عوامل، العوامل اللي بتخلي العمل الفني سواء فيلم سواء مسلسل، بتخلي ايه العوامل اللي بتخليه ناجح وايه العوامل اللي بتخليه فاشل. طيب خلينا بقى ايه هو البداية والنهاية. طيب اي مسلسل او اي عمل
لما تعمل بداية لازم تعمل بداية قوية عشان تخلي المشاهد يتفرج عليك. وبما اننا بقى هنتكلم هنا في المسلسلات بقى بالتحديد، في المسلسلات لازم تخلي البداية قوية وجذابة كفاية للمشاهد عشان خاطر يكمل باقي المسلسل. انا بقى مش هقولك باقي المسلسل انت وضميرك، في المسلسلات بالذات لا، المسلسل لازم تعمله زي ما انت هتعمل بداية تشد بالكم. يعني ما ينفعش مثلا استسهل في نهاية واجيب انه اتقتل او البوليس مسكه واتحكم عليه بالاعدام، في اكيد نهايات تانية، بس دي طبعا انا عارف ان هو بيترتب عليه خط سير القصة نفسه ماشي ازاي، فلازم اعمل خط سير قصة مظبوط وكويس ومترابط وممتاز واوصل لنهاية كويسة. مش لازم ان انا اعمل نهاية سعيدة، ومش لازم برضو ان انا اعمل نهاية فيها موت، بس نهاية تكون منطقية. يعني مثلا لما تجيب لي 2 اشرار في مسلسل مثلا، هات لي نهاية منطقية عن ان هما فضلوا يضربوا بعض لحد ما اتمسكوا وكل واحد اتشنق. بلاش ما تجيبليش في واحد تاني عليه طار، كل اللي عمله ان هو خرج رفع ايديه وقال لك انا يعني انا اهو، انا موجود اهو، يلا واجهني خد بطارك، وقوم قتله وقتل باقي العيله وولع في البيت. يعني بلاش الاستسهال ده، فاهم؟ او مثلا ان انا اجيب امول لي الفكره دي عشان خاطر عشان يشتري وانفذ بقى السيناريو. على فكره انا سهل جدا، انا ممكن اصلا وانا قاعد كده دلوقتي اشوف الفكره بالراحه، انقيها، اكتب بالراحه على مهلي، محدش ورايا، محدش يجري ورايا، ان شاء الله يا رب المسلسل ده ياخد كذا سنه، بس المهم سيناريو يكون مخدوم كويس، القصه مخدومه، كل حاجه تكون كويسه، هو ده اهم حاجه. يعني على فكره المسلسلات السنه دي شفت بعضها طبعا، ويعني وفي منها قريت عن قصص المسلسل بتدور ازاي، بس من حسب المتابعه دي تعلمنا كلنا ان احنا ما نعملش نفس الاخطاء اللي المؤلفين عملوها وهم بيكتبوا الحلقات. ده يعني متعلق بالقصة نفسها، بربط الاحداث نفسه واشياء اخرى. طبعا مع كامل احترامي لكل المؤلفين وكامل احترامي لكل الناس اللي عملت مجهود كبير جدا في المسلسلات عشان كانت بتحاول انها تقدم حاجة
يعني حاجة جديدة وحاجة كويسة طبعا. أنا مش بدي نقد، أنا يعني يا دوب. هنتكلم دلوقتي عن العامل التاني أو النص التاني من نجاح أو فشل أي عمل فني. احنا طبعا اتكلمنا عن الورق والسيناريو والقصة، إن كل ده قد إيه مهم، وإن هو مهم وإيه الحاجات اللي لازم تتوفر فيه عشان خاطر أتفادى عوامل الفشل. توصلها بالكاميرات، يقعد يقول أكشن وكات وفركش وخلاص كده، يعني مش هو ده خالص الشغلة. المخرج شغله أكبر من كده بكتير يعني. المخرج برضو هو ليه دور كبير ومهم جدا، لأن هو زيه زي المترجم. يعني المترجم لما بياخد ورق بيجيله مثلا نص بلغة زي مثلا الإنجليش مثلا، هو مهمته إنه بيترجمه العربي عشان يوصله للناس اللي ما بتعرفش الإنجليش مثلا، عشان تقرأ المترجم ده وتعرف المقصود إيه. أنا كمخرج مثلا يجيلي ورق أترجمه لصوت وصورة فيها لحم ودم. ومش بس كده، ده أنا بعمل كمان حاجات تانية تخلي العمل ده يبقى ليه روح، بخلق للعمل روح. إزاي أخلق للعمل روح؟ ده من خلال كذا حاجة. أولا من طبعا البصريات، ده حاجة يعني الديكورات، الإضاءة، طبعا اختيار الكادرات والزوايا، دي طبعا كلها حاجات عشان تساعدني في خلق الحالة اللي أنا عايز أوصلها للمشاهد. دي حاجة. الحاجة التانية توجيهات اللي بقدمها أو اللي بقولها للممثلين، توجيهات علشان خاطر أعرف أطلع جوه كل ممثل الأداء المظبوط، الأداء اللي يخلي جمهور يقول لك المشهد ده المشهد الذهبي أو المشهد الأوسكاري، أو المشهد التاريخي، ويقول لك والكلام بقى اللي فيه مدح يعني. وأنا في نفس الوقت برضو، وأنا نفس الشخص ده اللي ممكن أدي توجيهات للممثلين عشان يطلعوا بأداء الجمهور كله يقطع في فروة العمل والمشهد ويقعد يتريق عليه كمان ويعمل عنه
مثلا ايه، عيلين صغيرين، واحد بيحدف نبلة على التاني، والتاني مش عارف يرد عليه ولو يعني اي بتف حتى يعني. فاهم؟ فاهم، لازم يعني لازم المعارك دي يكون ليها شغل، لان المعارك دي هي دي كمان من ضمن الحاجات اللي بتخلي المشاهد بيفضل عينه لازقة في الشاشة، ما بيلتفتش ثانية يمين ولا ثانية شمال، ولا بيبص في الساعة حتى. عنده سلطة ان هو يتناقشوا في العمل، ان هم ممكن يغيروا شوية حاجات فيه كنوع من انواع التعديلات، بس تكون تعديلات برضو تناسب العمل وتناسب حاجات كتير. يعني مش مجرد اللي هو ايه، لا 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 انا البتاع ده مش عاجبني غيره، يعني اللي هو مش كده. لا، اللي هو تقول ايه، المشهد ده مثلا ايه، ده حلو جميل وكذا كذا، بس مثلا احنا ممكن نضيف حاجة معينة، او مثلا ايه، ممكن نخليه بس عايزين نعدل في حاجات علشان وعلشان وعلشان كده يعني. ويبقى في سلاسة في الطلب ده وفي المناقشة دي بين المخرج والمؤلف برضه. يعني لأن برضه أكيد أنا مش يعني إن أنا أكيد أنا ممكن أبقى واخد السيناريو ده مطلوبش فيه ولا تعديل، وممكن السيناريو ده يطلع فيه حاجات فيه ضعيفة، حاجات مثلا مش كويسة، أحس إن فيه حاجات ناقصة جوه القصة جوه الأحداث. فلازم برضو التعديلات دي تخليني متأكد إن العمل مخدوم بشكل كويس، قصة مخدومة، السيناريو كويس، يعني الورق ككل ممتاز. لازم أتأكد من ده. العمل الدرامي تعمله بمشهد مؤثر ممكن يخلي الجمهور يتفاعل معاه، تصل لدرجة إنه ممكن يتعاطف مع الممثلين مثلا، أو يعيط.
اتكلمنا عن الورق بكل تفاصيله، من أول الفكرة والقصة والسيناريو والحوار، واتكلمنا عن الإخراج ودور المخرج من أول ما المخرج يستلم الورق لحد ما يعني المخرج ينتهي من أعمال المونتاج ويكون دوره انتهى، إن هو مهمته تبقى عاملة إزاي. وإن عشان أتمنى يعني إن برضو لما السينما تسترد بعافيتها يعني. بس الكلام ده موجه للجميع اللي بيشتغلوا في الأفلام بتاعتهم دلوقتي، إنه لازم يحط في دماغه الحلقة دي كلها، يحطها في دماغه كده وهو بيشتغل على أي فيلم أو مسلسل. حتى اللي بيعمل مسلسل وهينزله على يوتيوب لازم برضو يخلي باله من الحتة دي، لأن في الأول وفي الآخر إحنا بنقول إيه؟ الحكم للجمهور، لأن الجمهور دايما هو الحكم. لا الصناع هم الحكام، ولا المنتج هو الحكم، ولا الممثلين هم الحكام لهذا العمل، الجمهور وفقط. بس كده، وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقات فيلم فاكتوري بودكاست على مختلف المنصات السمعية اللي موجود اللينكات بتاعتها في الديسكريبشن، وتقدروا تتابعوا من عليها الحلقات اللي هتنزل جديدة كل أسبوع يوم السبت الساعة 9 بالليل بتوقيت القاهرة.